خوتي سمحوا لنا، رانا عاودنا ولينا. الناس اللي كانت معنا في ال live تاع مقبل عاودوا التحقوا بينا. بسم الله الرحمن. شوفوا خوتنا، قلت لكم كنا حابسين في ال meuble chaussures هذه، قلت لكم فيها بزاف صوالح شابين وفيها باب لهنايا. 4 مليون 500، 4 ملايين و500، bois hêtre، اللي يجي يديها هو نقصوا له شوية في السومه. عندنا صالون، هذو les prix خاوتي باش نتفاهموا. عندنا le salon impérial راهو يواسي 15 ونص. كاين ناس راح تقول لنا بصح خويا الناس كاع راهي تبيع في 15 ونص. oui كاينه منها، بصح خويا العزيز la qualité، دوكا كل واحد كيفاش مخدوم. كاين اللي داخل تلقى الحطب تاعو شباب، كاين تلقى l'éponge تاعو شباب. خاطش باش نتفاهموا، لو كان ينقص لك غير في la qualité تاع l'éponge دير حسابك بلي حينقص واحد المليون صال. donc خويا العزيز لازم تشري ثقه، حنا نمدو عام تاع garantie مع الصالون تاعنا. عندنا le salon هذا، شوفوا الله يبارك، 10 ملايين و500. وشنو هذا spécial؟ هو الصالون يدير 10 ملايين. هذا علاش يدير 10 ملايين و500؟ puisque c'est un salon spécial، رانا خادمينه spécialement ب les jetés couleur واحد اخرى. même بدلنا les pieds تاعو. les pieds تاعو، شوف شوف الله يبارك، بالصوت كاع en bois hêtre والداخل كامل حطب و éponge بال D30 والفصاله هاي ما تقرب لي. شوف الفصاله و la couleur تاع ال tissu، يعني حاجة شابه ما شاء الله. اللي يشري صالون عندنا بالفوق الطابله زعما هذه راهي دير 2 ملايين و600، راح تنقص واحد 3000 دينار تولي دير 2 ملايين و300. عندنا احسن وارخص طابله في ال marché 7 ملايين و800، خشب زان. واش من ال chambre اللي عادت ولات لي؟ شوف هذه خوتي، بزاف الناس واش راهم يديروا الموديل هذا خوتنا، هذا حنا نخدموه ولا غير حنا نخدموه، يعني باش نكونوا صراحة معكم في القليعه ولاية تيبازا. هذا راه يدير 15 و 800 في بلاصة واحدة اخرى ماشي عندنا، وراهم دايرين له promotion 14 800. خويا العزيز حنا نبيعو فيها 14 و 800، لا promotion لا والو، السومه تاعها 14 و 800. هاي ليك، هاي coiffeuse تفتح، هاي ليك فيها 4 les tiroirs، نفس الخدمة نفس الشيء، كل شيء هو هو en bois rouge très bien fini. وقلت لكم ال matelas D30 راهي ب 1600، صدقوني 100000 فايده. ال matelas ب 1600 حندو معاكم 100000 صح. نكملوا نورو لهم ال clic-clac هذا خاوتي اللي تفتح convertible راهو disponible. هذا يجينا coffret، بسم الله، هنا يجي coffre، وهذا كي تفتح يولي un lit تربط فيه deux places. la chambre Cartier، la chambre في ال hêtre، راهو عندنا كل خير خاوتنا. la chambre classée راهي promotion، la chambre Audi. كاش واحد عنده سؤال؟ تفضل عماد، كاش واحد عنده سؤال؟ عندي الاخ احسن كاسل، قال لك الله يبارك سلعه مليحة، قريب نجو عندكم ان شاء الله، ربي يعاونكم. الله يحفظك خويا ومرحبا بك. رضا الله يسلم عليك، قال لك السلام عليكم خويا بوعلام. خويا رضا الله يحفظك. وخويا حمزة قال لك الله يبارك خويا سلعتكم ما شاء الله. الله يخليك. ورانا تقريبا 100 واحد دوكا في ال live. صح اروح شوف. الشتا قلنا لكم على بالي بلي بزاف ناس في الشتا يحوسوا على meuble chaussures. شوف رانا وفرنا لكم تقريبا كاع les couleurs. في البيضاء عندك هذا الموديل، عندك هذا الموديل، عندك هذا الموديل، وكاع يجوا كيف كيف، كاع فيهم tiroirs وكاع فيهم 4 les étagères. هذو خاوتي كاع بال bois hêtre ديروا 23. وعندنا هكا في ال marron في هذا الموديل وفي هذا الموديل ناقصين 100000 يديروا 22 50. شوف toujours نفس الخدمة. عندك البيرو، شوف لي البيرو هذا شحال شباب في ال hêtre، حاب ترشق وليدك ويقرا لك مليح هذا يزيد له في المعلومات خويا العزيز. عندك le lit هذا، شوفوا le lit دخلنا جديد ان شاء الله، هذا راه يدير 2 ملايين في ال hêtre خاوتيه بيه بالاخر تاعو، وهذا يدير 2 ملايين و50 الف على جال la couleur بيضاء toujours في ال hêtre. عندي الاخ زكي هاني قال لك خويا شحال الصالون clic-clac؟ هذاك ال clic-clac خويا يدير 10 ملايين و800 en promotion هذاك promotion. شوفوا هذا خاوتي يدير مليون و700 في ال hêtre 17 بيه بالسرير تاعو الداخلاني. الاخ حمزة قال لك الله يبارك انا جيت لعندكم وكومونديت عليكم chambre اميره. الله يبارك خويا مرحبا بك. وعندنا في ال deux places هادو ما خاوتي يديروا 29 2 ملايين و900. عندي الاخت انيا افروخ قالت لك و les tables télévision normalement اختي شوفي هذه السمانه حتدخل ناس سلعه جديدة ان شاء الله. صح بربي ان شاء الله تدخل. وعندنا هذا اللي يجي capitonné ثاني 29 وشنو كاع في ال hêtre خاوتي. عندك الطابله هذه 2 ملايين، عندك meuble chaussures 3 portes بيه بالمراية تاعو دار 3 مليون 900. عندك هذا الجديد، شو اللي دخل جديد معنا دار 3 مليون 700. bon هذاك مخدوم بال chêne. شوف شوف سمعتني خويا بولام؟ على بالي روح شوف قرب لهم. هذا ماشي bois hêtre، هذا c'est du bois chêne. هاوليك هنايا chêne، شوف خدمة تاعو الفوق hêtre والتحت chêne، يعني un mélange spécial بزاف شباب. كيما les tables de nuit خاوتي في ال hêtre هذه دير مليون، هذه دير 1200، وعندنا تاع 900000. Les tables. عندي الاخت ام محمد ساسي قالت لك مازال ما ديروش ال promotion تاع ال matelas وال sommier. مازالها كاين اختي، رانا دايرينها sommier coffre و matelas ب2 ملايين و200، وشنو à condition؟ لازم تكوني شريتي علينا chambre à coucher باش نتفاهموا. ما يتباعش وحده ال pack هذا، ما يتباعش وحده. علاش ما يتباعش وحده؟ اختي ال matelas وال sommier coffre دراهمهم كثر بزاف من 22، donc حنا اللي يشري علينا chambre راح نسمحوا في الفايدة تاعنا نعطوه له ب 22. هذه هي الحكايه. Les matelas شوفوا تاع une place. عندك اخ رضا اللاكس قال لك من فضلكم ال partage لان الناس هذه تستاهل، صدق، مصداقية والهمه عندنا بالفوريو. الله يحفظك. وعندي عبد الفتاح قال لك خويا ملي تزوج درت لحناك، خويا ربي يقدرك. صح كاينه، راني بلاصتي في الحقيقة ماشي لحنا. عندنا ال matelas هذه خاوتنا، شوفوا des 30 une place تاع 90 على 290، عندنا تاع 70، تاع 60، اللي حبيت كاينه. سامحني، الناس اللي التحقت معنا جديده، عاود ذكرهم بلي عندنا مسابقة وش الحاجة اللي يديروها باش يشاركوا. Oui، المسابقة تاعنا خوتي تاع رمضان اللي كنا نديروها زمان، كنا واحد الوقت نقول لكم partagez ونرفدوا كذا. اكتب خويا اسم واللقب والولايه، partagez الفيديو، تدخل معنا في السحب ان شاء الله. هاو درنا مقبل فيديو صغير راح يبقى enregistré في الصفحه، وهذا واحد اخر يعني نجبدوا منه من هيك اسماوات. وشنو خويا، ما تكتبش doublé ثلاث خطرات، اربع خطرات، خطره واحدة تكفي، اسم واللقب الولاية تاعك، parce que حنقراو كاع les commentaires ان شاء الله باذن الله. صح، كيما هادو les chaussures تاع deux portes 2 ملايين و900 في الاتر، وعندك هذه 2 ملايين و300 بها بولادها. شوف هذه جديدة ايفون شحال شابه. عندنا même pas salle à manger تاعها. ايه، عندنا هذه 2 ملايين و500. وقلت لكم خاوتي les porte-manteaux هذوما راهم يديروا 400000 تاع الحديد، راهم شوية ما امين بيافكا، normalement امين بوفاريك، خويا العزيز انا شريت عليكم صالون سلعه top ما شاء الله. الله يحفظك، بارك الله. وعندي الاخت صوفيا ماكور قالت لك خويا خصني صالون. ما كاش مشكل. والاخت اسماء قالت لك خويا bahut في ال blanc s'il vous plaît. ال bahut في ال blanc اختي تخدم sur commande. نعطيك exemple، وراه ال bahut تاعنا هاوليك، هذا نقدروا نخدموا لك في ال blanc. هذا sur commande يجي فيه متر و60 simple، يجي un bahut simple، هذا ما يتكرهش ما يموتش، زعما تقدروا تجيبوا لك les designs يجي مدور وكذا، كاع بالوقت بالوقت. عندي الاخت يدير 9 ملايين و200. عندي الاخت ميناليا aussi، ميناليا قالت لك خويا حابة table basse solide ماشي contreplaqué. لا اختي، حنا نخدموا hêtre برك. حنا نقدروا نجيبوا les tables basses تاع مليون تاع ال bois rouge، بصح اختي حنا على بالنا بلي ما يصلحوش، alors ما نخدموهم ما نجيبوهم. حنا نخدموا غير ال hêtre في l'article. علاش؟ l'article معرض للتكسار، يتستعمل بزاف، حاجة اللي نستعملوها كل يوم ما تصلحش تكون bois rouge. donc انت كي تقول لي chambre à coucher، chambre à coucher خويا راهي كبيرة وترفد غير حوايج، ما راحش تستعملها زعما كل يوم كيما تحط فيها صبابط ترفد تجبد، non. ونزيد نذكرك بلي l'article في الاكل. عندنا ارموار تاع chambre اودي. اودي. معليش نوريها لهم parce que عندي الاخت سقساتني اذا عندكم ارموار وحدها. ارموار وحده. Bon، هذه la chambre اودي دير 15 مليون و400، ال coiffeuse تاعها هبال direct. قلت لكم خاوتي شوفوا، كي تشوفوا موديل عجبكم راسلونا في الصفحة ولا في الفايبر ولا في الواتساب، قال هاد ال chambre عجبتني. عندنا مثلا la chambre ديانا، اروح تشوف يحوس ال chambre في الابيض ديانا بزاف شاب الاخر، و la chambre الفي اللي هبلت بزاف ناس ثاني راهي غير تكون disponible. شوف هذه هي، شوف الله يبارك شو الخدمه، les tables de nuit. قالت لك اختي الاخت est-ce que تقدر تقول لي السعر تاعها تاع الارمور؟ تاع الارمور او هوليوود. Justement ما درنا لهاش un prix، انت اللي لازم تقول لي دوكا، parce que هذه اختي باش تفهمي، هذه جا انسان سحق ال kit، شرا ال kit وحده بقات الخزانه، donc الخزانة راح تكون دير واحد 6 ملايين هكاك. واختي صدقيني بربي 3 portes 2 متر 50 كي تجي هنا تلقايها خرده يبيعوها لك باكثر من 6 ملايين. حنا شغل 6 ملايين تيجي ترفديها direct، زعما شغل un plaisir صاري وين يطيح لنا هكذا عفسه. Sinon حنا لو كان نحبوا نبيعوها بال prix réel ولا غير تسوى اكثر من 8 ملايين. عندي الاخت سناء la chambre جودي. قالت لك اخي la chambre 2 متر 25، عندنا 2 30. سيدني. 2 30. سيدني. سيدني. معليش هاي نقولوها. عندنا سيدني وعندنا ارمونيكا تاع 3 portes، وعندنا الاخرى ثاني الهارم واسمها la chambre هوليوود 3 portes ثاني. ايه، شوفوا خاوتي هذه coiffeuse تاع ال chambre البيضاء اللي كنت نوريكم فيها دوكا واسمها ديانا دير 17 مليون و500، بزاف شابه. وهذه la coiffeuse تاع la chambre اودي، وريهم تاع السولي عماد، la coiffeuse سولي منا تحكمها خير. عندي سامحني برك نكمل نقراو لهم commentaires هادو. قال لي اخي دورصاف قال لك اخي fauteuil تاع deux places اذا كاين. تاع زوج بلايص. خويا حبيت نفهمك باللي شوف اي صالون من les salons تاعنا اللي تحب نبعثوا لك تشوف les photos، تقدر تخدم في deux places، une place، كيما تحب خويا العزيز. عادي عادي عادي، تواصل معنا برك خويا في الرقم ولا نريكليوك. صح رمضان راهو قريب. طوابل هذوما راح يكونوا فيهم شوية تخفيضات من بعد ان شاء الله باذن الله. اللي حاب يجي يشري مرحبا. les prix قلت لكم يبداو عندنا من 7 ملايين و800 حتى الغالية كاع شحال يدير 10 ملايين و800 كاع في ال hêtre وكاع ست بلايص، واللي يجي راح نقصوا له شوية باذن الله. صح. عندي الاخ امين بوفاريك قال خويا نجوز ليك نهار السبت، خاصني طابله تاع صالون زجاج وبالكراسي، الكراسة تاعها في ال gris. او لا ما نخدموا هذوك تاع l'importation خويا العزيز. وشنو كاين جاري هنا، جاري قدامي، ارواح مرحبا بك. وجهك عند حبابنا ماشي مشكل كاع، parce que عندنا حبابنا هنا يخدموا l'importation يديروا لنا الوجه، كي نروحوا لهم ينقصوا لنا عادي. بسم الله، دوكا نشوفوا شوية صالونات. مرحبا بكم. شوف واش مقابلني. شوف لي هذا البيرو في ال hêtre 3 مليون 500 الهبال direct في ال hêtre، حاجة شابه ما شاء الله. الخزانة تاعو عندنا في المتر و70 وعندنا في المتر و40. في المتر و40 دير 7 ملايين و300، وفي المتر و70 دير 7 ملايين و800. شوف les tables de nuit تاعها les lits عندنا في ال rose، عندنا في ال gris، وال table de nuit تاعها، وعندك في ال marron كذا ومثله، وعندنا البيرو تاعها ثاني. صح. les salons عندنا هذا ال opale، شوف الله يبارك خاوتي، هذا الحطب اللي راهو يبان لك هنا كامل hêtre، راهو يدير 15 مليون و500. صح. كيما راه 7 بلايص. عندك الطابله هذه جديدة دارت 2 ملايين و600، موديل جديد simple تجيبيها بثلاثة يعني يجوا كامل. وعندنا هذه شوف جديدة، شوف الله يبارك، شوف les tables دخلونا les tables basses شابين، شوف الله يبارك، شوف ما شاء الله، شوف شوف الخدمة. هذو كاع في ال hêtre خاوتي. حبيت نقول للناس اللي يتفرجوا ال live تاعنا بعد ما يخلص ال live، خاوتي اي استفسار ولا دير capture على الحاجة اللي كيما نقول لك كنا نهضروا عليها، كنا نفوتوا rapide. وبعث لي في الفايبر ولا واتساب ولا في الصفحة خاوتي، وماشي كاع مشكل. عندنا هذا الصالون 13 مليون و700 خاوتي. la qualité ناكدوا ونعاودوا، حنا نقدروا نجيبوا هذو، نقدروا نخدموهم حنا ب 9 ملايين، تخدموا بصح تخدموا éponge هابط، qualité تاع bois هابطة، يعني حنا خاوتنا ناكدوا لكم على la qualité. عندي الاخت ام محمد الساسي قالت لي اخي ال pack الثاني تاع 3 ملايين اللي فيه ال matelas و sommier coffré مازال ولا لا لا، ولازم تكون شاري chambre؟ الرد من فضلك. لازم تكوني شاريه chambre اختي. اي تحكي على ال pack تاع 3 ملايين اللي كنا دايرين فيه حنا ال matelas وال sommier coffré و porte-manteau وزوج مخايد ومسند. عادي اختي مازالوا كاين عادي، بصح لازم تكوني شريتي chambre، هذا ما كان. لازم تكوني شريتي علينا chambre، sinon الا ما تشريش علينا chambre من 3 ملايين حيطلع على 4 ملايين. راك t'imagines خويا 4 ملايين. صح. شوف الطابله هذه عماد، table basse ايكغيك بزاف شابه، دارت 2 ملايين و600 في ال hêtre، ونقصوا لكم اللي يجي نحوا له نصيب اللي كتبوا ربي. وعندنا le salon prince فيه deux une place و une place تاعو جاي بريستيج يعني الدور. هذا ثاني يدير 15 ونص. وشنو خاوتي روح شوف la qualité تفهمني. عندنا le salon trône، هذا خاوتي قلت لكم راهو promotion دوك رمضان الحق وكذا. هذا شحال نديروا له عماد؟ bon انا كنت دايرو promotion ب 12 مليون و500 ويدير 14 مليون و700 اخويا، رانا شغل قريب تحت دراهم. 12 ونص خاوتي اللي حاب يديها. معليش نقولوا لهم les couleurs اللي عندنا disponibles. les couleurs تاع القماش خاوتنا اكثر من 150 couleur. شحال كاين متابع؟ 101 خاوتي. راهم شوية الشتاء والبرد على بالي بدي الحالة، وحنا جينا شوية retard في الحقيقة. عندنا هذوما l'article الصغير هذايا 4 مليون 200، هذو في l'importation pratiquement. نورو لهم ال chambre ايفانا اللي راحت لنا connexion باش يكون فيديو واحد كامل. حنا خاوتنا باش تكونوا على بالنا نقدروا نديروا لكم فيديو مركب، يعني نكاميري شوية منا وشوية منا ونلصقهم، الا غلطنا نحي. بصح حنا لا خاوتي رانا ندير لكم بث مباشر باش تشوفوا بعينيكم direct واش كاين direct. قلنا لكم الايفانا عاودت رجعت ب 16 مليون كاملة مكموله، فيها النقل والتركيب وكل شيء. شوف 2 مترات و60، قلت لكم 4 portes، خدمة متحوفه ما شاء الله. بوفيس تاعها هاي، فيها الكرسي encastré، فيها ال caisson. نعاودو لكم طوب تعريف شوية. عندنا الطابله هذه 9 ملايين و800، شوف كيفاش دايرة. شوف الكرسي كاع. عندنا فينيسيا 16 مليون و900. عندنا هذه دارت 22 مليون 500. فينيسيا الله اعلم بقات اخر وحده. اخر وحده. مالا اللي عيط نحو له 900,000 نحسبوها له 16 مليون. هاي لكم دير 16 و900 فينيسيا، اللي عيط نحسبوها له ب 16 مليون. الله يربح. عندنا هذه يا خاوتي دارت 18 ونص في ال hêtre 3 portes، هذه اسمها ارمونيكا. شوفوا خاوتي في ال hêtre. الاخت ماني قلت لك بشحال ال fauteuil ال beige اللي راهو promotion شحال؟ هذاك دار 12 مليون و500 اختي. بصح قول لك شحال كان يدير؟ كان يدير 14 مليون و700. بارك الله فيك. خاوتي هذه عندنا في 3 portes منها، وعندنا في ال quatre portes. في ال quatre portes فيها زوج مترات و60 و70، دارت 20 مليون و800 واصله وراكبه وكل شيء. وفي 3 portes دارت 18 مليون و500. هذه فيها زوج مترات و30. هذه فيها 2 متر 30، وهاي la coiffeuse تاعها والبونك تاعها اللي table de nuit كامل في ال hêtre صح. عندنا هاد الطوابل هادو كاع خاوتي راهم 10 ملايين و200، 10 ملايين. الاخت قالت لك الصالون اللي الفوقه في la couleur beige قال ب 15 مليون و500، واش الاسم تاعو؟ هذاك الصالون اوبل اختي. صالون اوبل هذاك اختي صح. عندنا chambre سيدني كيما على بالكم كاع راهي promotion ب 16 مليون، ما بقالناش بزاف منها. deux portes، شوفوا شوفوا الله يبارك ترفد ما شاء الله. تحت فيها deux tiroirs، شوف منا شوفوا. وعندك لهنايا porte ouvrante، باب تنفتح عادية. les tables de nuit تاعها la coiffeuse تاعها هاي ليك كيما نوريها لكم، هاي ليكم 16 مليون. النقل والتركيب والكرسي والسرير هذو كاع معاها. معليش نعاودوا الشباب اللي رانا دايرينو اللي ما كاينش اللي يقدر يديرو. نعاودو ندوزو نورو لهم les tables كامل rapidement. معليش نكمل لهم غير مع les chambres. عندنا chambre اميره بقاو لنا حبات الاخرين بعد ما كانت 16 مليون و400 راهي 15 ونص. شوفوا كيفاش دايرة، ما بقاولناش بزاف منها 15 ونص. coiffeuse تاعها شابه الله يبارك، فيها زوج بيبان و deux tiroirs. شوف خدمة كامل en bois rouge، وحنا خاوتي la couleur بيضة تقعد بيضة ماشي زعما تكون. وعندنا قلت لكم اخيرا ليس اخيرا chambre غوتشي اللي راهي دير 16 مليون و900 كلشي واصله وراكبه وكلشي. وهاي ديك ال coiffeuse تاعها في la couleur beige tendance، زوج بيبان و trois tiroirs. نبداو ب les tables هذوما صح. شوفوا خاوتي هذه راهي دير 10 ملايين و200، وحنا promotion رمضان وقريب 9 ملايين و800 نسينا نهبطهم كاع صح. عندنا هذه خوتي تبعوني مليح، هذه راهي دير 9 ملايين و800، اللي يجي يدير نحسبها له 9 ملايين و500 في ال hêtre 160 على 90. وعندنا ال huit chaises تاعها اللي حبها في 8 كراسة كاينه، وفي ال huit chaises فيها 2 متر 5. والسعر تاعها شحال؟ 12 مليون و500 نحسبها لكم 12 مليون صح. عندنا هذه دير 10 ملايين و500 خوتي، اللي حاب يجي يديها 10 ملايين. وشوف المدريه اخويا تحفة تحفة ما شاء الله. شوف المدريه تاع. وعندنا هذه اخيرا وليس اخيرا هاي دير 10 ملايين و600، والله غير نديروا لها 10 ملايين صدقوني رانا شغل معاكم ملي الله يربح. وخاوتي ناكد ونعاود بقات لنا هذه تاع ال quatre chaises، ايوا هذه دارت 7 ملايين و600، اللي عجباتو نحسبوها له 7 ملايين و200 نحو 400,000. خاوتنا ناكد ونعاود نسحقكم كاع تكتبوا لي الاسم واللقب والولاية وبارطاجي الفيديو هذايا بربي ان شاء الله باذن الله الخميس الجاي نتلاقاو، ورانا عندنا موعد ان شاء الله كل ثلاثة في meuble quatre saisons، لا كتب الله عز وجل. ثلاثة هذه ان شاء الله راح نديماريو في meuble quatre saisons، des promotions شابين، des lives شابين، نحكوا نقصروا مع احبابنا، كونوا في الموعد وبقوة. خوتي لا عجبكم الفيديو j'aime و partage، بارك الله فيكم، ليلة سعيدة وسلام.